الله رب العالمين، والصلاة والسلام على أطهر خلق الله أجمعين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. طبتم وطاب لقاؤكم وتبوأتم من جنة الله منزلا. رؤية الفأر إذا رأى صاحب الرؤيا أنه يمسك الفأر في المنام علامة والله أعلى وأعلم أن هناك شخصا سيء يريد أن يؤذيه في حياته كثيرا، فعليه الحذر والله أعلم. رؤية الإمساك بالفأر في المنام علامة أن صاحب الرؤيا سوف يحدث له ضرر كثير الأيام القادمة. إمساك الشخص للفأر في المنام علامة على التخلص من العمل وترك الوظيفة والله أعلى وأعلم. إذا رأى الشخص أنه يقوم بإمساك الفأر في المنام إشارة على ترك العمل بسبب خلافات في هذا العمل كثيرة والله أعلم. الإمساك بالفأر في المنام علامة على ظهور امرأة فاسقة في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. إذا رأى صاحب الرؤيا أنه يمسك الفأر من الأرض في المنام علامة على وجود امرأة حقودة وسيئة في حياة صاحب الرؤيا، فعليه الحذر. رؤية الفأر الرمادي في المنام تكون إشارة على وجود امرأة سارقة في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. رؤية الفأر الرمادي في المنام علامة على زوال النعمة والبركة من حياة صاحب الرؤيا. الفأر الرمادي في المنام علامة على المال الوافر في حياة صاحب الرؤيا، ولكن سيتم سرقة هذا المال منه والله أعلم. الفأر الرمادي على الفراش في المنام تكون إشارة على الزوجة الفاسقة المؤذية في حياة صاحب الرؤيا والله أعلم. رؤية العزباء للفأر الرمادي في المنام علامة على دخول لص في حياتها والله أعلم. الشاب الأعزب الذي يرى الفأر الرمادي في المنام علامة على وجود امرأة فاسقة في حياته والله أعلم. رؤية المرأة الحامل للفأر الرمادي في المنام علامة على التعب النفسي الذي تعيش فيه بعد الولادة والله أعلم. رؤية الفتاة العزباء أنها ترى الفأر الصغير في المنام تكون إشارة على العديد من المشاكل والأزمات في حياتها والله أعلم. رؤية الفأر الصغير في الحلم علامة على عدم الاهتمام في حياة صاحب الرؤيا بأمور حياته والله أعلم. إذا رأت العزباء أنها تجري من فأر في المنام علامة على وجود العديد من المشاكل في حياتها والله أعلم. رؤية الفأر الصغير يجري حول صاحب الرؤيا تكون إشارة على الأشياء المزعجة في حياته والله أعلم. عندما ترى المرأة المتزوجة الكثير من الفئران الصغيرة تكون إشارة أنها سوف تتخلص من كل مشاكلها، ولكن بعد فترة من الوقت والله أعلى وأعلم. إذا رأت المرأة المطلقة الكثير من الفئران الصغيرة علامة على وجود بعض المشاكل والخلافات في حياتها كثيرا والله أعلم. رؤية الخوف من الفأر في المنام علامة على الخوف من الأعداء في الحياة والله أعلى وأعلم. رؤية الفأر في الحلم والخوف منه علامة على تخلص صاحب الرؤيا من الأحزان المحيطة به والله أعلى وأعلم. لا تنسوا قراءة آية الكرسي بعد كل صلاة مكتوبة وقبل النوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.